عودة القرف. ايش صاير؟ خربتوا علينا النومه. في ايه؟ في نور النور ده، نور نور. انا هو حاضر، انور انا النور. ماشي. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، يحرق ميتين الانسان على الصبح يا شيخ. بس طبعا مساء الخير، يا رب تكون بخير. شايك او قهوتك واشرب ميه عشان صحتك، ويلا بينا نبدا. الجوله بدات بماتش بين مودرن سبورت ووادي دجله. في الدقيقه 16 عرضيه حلوه قوي قوي من علي فوزي على دماغ احمد يوسف اللي بيجيب الجول الاول لمودرن سبورت وسط سرحان رهيب من دفاع وادي دجله. محاولات من وادي دجله للتعادل، لكن كريم عماد والعارضه تصدوا ليها. في الدقيقه 53 اسلام كانو ضيع كره التعادل بشكل غريب فشخ. وبصراحة أنا نفسي أعرف مركز يعني كانوا ده إيه؟ يعني أنا ساعات بالاقيه في الدفاع، ساعات بالاقيه في الوسط، ساعات بالاقيه في الهجوم، يعني أنا مش عارف هو بيلعب كارير مود يعني مش عارف. محمود دياسطي فرش دسوقي الصراحة بترقيصة حلوة كده، يعني أنت فاهم حاجة من اللي الجمهور بيحبها، وقال يا مخرج الترقيصة الحلوة. يا سلام يا سلام والله العظيم. بعدها علي زعزع نزل كبديل، وفي أول لمسة يشوط شوطة حلوة أوي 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 ويجيب جول جامد فشخ بجد، يعني جون جامد أوي. وانا من وجهة نظري انا بقول لك ده كل اسبوع مع احترام رايك بقى. في الدقيقة 83 سرو لوب حلو قوي من عبد العاطي لأحمد الشيمي اللي سندها سندة معلم لأحمد فاروق اللي بيضيق الفارق وبيجيب جول حلو. وفي آخر دقيقة عمر عدلي بيعمل مشوار حلو قوي ولعب عرضية حلوة لأحمد فاروق اللي بيجيب التعادل. بعدها الحكم راح الفار، فأنا استغربت، أنا قلت راح يعمل إيه الحكم ده؟ لكن طلع ان عمر عدلي كان شد علي فوزي من التيشيرت قبل ما يلعب العرضيه، فالحكم لغى الجول والماتش بيخلص 2-1 لمودرن سبورت. وبصراحه انا شايف محمود عبد العاطي واحمد فاروق ويوسف اويا يستحقوا يلعبوا في فريق اكبر من وادي دجله. نروح لزعيم الدلتا غزل المحله وكهرباء اسماعيليه. فاول في الدقيقة الثانية محمد ياسين المغربي شاطها حلوة قوي لكن بتيجي في القائم. في الدقيقة 22 أحمد شوشة بيشوط فاول حلو قوي لكن بتيجي في العارضة برضه. وعلى فكرة أحمد شوشة من المدافعين الأندر ريتد جدا، بس أعتقد إن هو لو اتوظف باك يمين أو في نص الملعب هيبقى أفضل. فاول رشاد العرفاوي لعبة سهلة قوي عند هجرس. إيه ده؟ يعني مش عارف، هو التفسير الوحيد اللي عمل هجرس ده ان الكرة سخنة. في الدقيقة 32 تدخل غبي قوي من عصام الفيومي وبياخد انذار تاني وبيطرد. واتمنى يعني كابتن رضا شحاته يتكلم مع الفيومي ان هو يبطل تدخلات غبيه، يعني فاهم، لان ده غباء بجد، عشان ده تاني طرد يحصل عليه الفيومي الموسم ده، يعني كان مره في ماتش المصري ومره في ماتش غزل المحله. في الدقيقه 48 احمد شوشه بيجيب جول حلو قوي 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 بجد، يعني فاهم، جول جامد برضه. في الدقيقة 72 هجرس بينقذ كرة الجول الثاني من رشاد العرفاوي. في الدقيقة 85 ماجد هاني كان هيتعادل لكهرباء اسماعيليه، لكن عامر بيتألق وانقذ الكابتن علاء عبد العال وجمهور غزل المحله من الجلطه. وفي اخر ثانيه لعيبه المحله ضيعوا كوره جول تاني بشكل غريب والماتش بيخلص بفوز المحله 1-0. نروح لماتش المقاولين وانبي. المقاولين بدأ بضغط قوي قوي، وفي اول دقيقتين شكري نجيب بيشوط شوطه حلوه قوي ويجيب الجول الاول للمقاولين. مروان داوود رقص مدافع المقاولين ترقيصه حلوه قوي وادى ثرو لزياد كمال اللي بيجيب جول التعادل لانبي. في الدقيقة 48 شكري نجيب ضيع كرة جول بشكل غريب قوي، وانا لحد دلوقتي نفسي افهم شكري نجيب، يعني بيجيب اجوال صعب قوي حد يجيبها وبيضيع اجوال ما ينفعش حد يضيعها، يعني انت فاهم اللي هو ايه، جول صعب محدش يقدر يجيبه ايه الصعب في كده؟ انا مش فاهم. كرة سهلة قوي انا اقدر اجيبها جول؟ لا والله العظيم ماليش في السهل، ما بحبش الحاجة السهلة. في الدقيقة 64 نفسي اعرف الحكم ما حسبش الكرة دي جول ازاي، يعني انا واصحابي وابويا شايفينها جول الا الحكم والفار. يا عم ده عدت حدود ليبيا مش حدود المرمى بس يعني. في الدقيقة 82 أبو السعود بينقذ المقاولين من الجول الثاني من يوسف أوباما. نروح للجونة والبنك الأهلي. مصطفى الزناري عمل غلط غريب قوي لكن مهاجم الجونة ضيعه بشكل أغرب. في الدقيقة 37 بنالتي صحيح طبعا للبنك الأهلي، يخش أحمد ياسر ريان ويجيب الجول الأول للبنك الأهلي. في الدقيقة 60 غلط غريب من مدافع الجونة وأسامة فيصل بيجيب الجول الثاني للبنك. في الدقيقة 69 فاول وعرضية حلوة من إسحاق ويعقوبو لأحمد ياسر ريان اللي بيجيب الجول الثالث للبنك الأهلي. في الدقيقة 90 ياو أنور ضيع كرة جول بشكل غريب قوي والماتش بيخلص بفوز البنك بثلاثية نظيفة. نروح لماتش الإسماعيلي وحرس الحدود. في الدقيقة 16 عرضية وغلط من عبد الله جمال وإبراهيم عبد الحكيم بيجيب الجول الأول لحرس الحدود. لكن في الدقيقة 45 عبد الله محمد بيتعادل للإسماعيلي بعرضية حلوة وغلط من الزنفولي وعبد الله محمد بيحطها في الجول. وفي الدقيقة 73 عرضية حلوة تخبط في عمر فتحي ويجيب الجول الثاني للإسماعيلي. وفي الدقيقة 92 صاروخ حلو من إيريك تراوري يودي أنور عبد السلام انفراد ويجيب الجول الثالث وجول شيك قوي بصراحة. وطبعا مبروك للإسماعيلي، فوز مهم جدا، أنا بفرح لجمهور الإسماعيلي
والحمد لله يعني خبر بدل فوز، يعني في خبرين حلوين، يعني مجلس الإدارة كمان تم إقالته، فلأ يعني إن شاء الله الأمور تتحسن وتتحل المشاكل، وإن شاء الله الإسماعيلي ما ينزلش درجة تانية. نروح لماتش زد وبتروجيت، ده ماتش بعيدا عن كرة القدم بجد، يعني مثلا بس في العموم يعني في الدقيقة 28 سيكو سونكو بيجيب الجول الأول لبتروجيت، حتى الجول عبثي، وبعدها كملنا عبث تاني. I need bleach for my eyes. First we put the bleach on our eyes. في الدقيقة 44 صابر لعب كورنر حلو لمتى مجسة اللي بيجيب التعادل لزد. عمر صلاح صد كرة جول بنسبة 100%. شادي حسين بيجيب جول حلو قوي من فيرست تاتش. في الدقيقة 93 بتروجيت ضيعت جول التعادل بشكل غريب قوي. بيخلص الماتش بفوز زد على بتروجيت 2-1. سيراميكا وطلائع الجيش، بسام تألق وشار كرة جول من زولا. في الدقيقة 24 ثرو من اسلام عيسى مروان عثمان اللي بيجيب الجول الاول لسيراميكا. في الشوط الثاني سيراميكا ضيعت كورة غريبة قوي وسهلة. وفي الدقيقة 58 بعد لخبطة كبيرة سعد سمير بيجيب الجول الثاني لسيراميكا. نروح لماتش بيراميدز وفاركو، او بيراميدز بس لان انا ما شفتش فاركو بتعمل حاجه في الماتش ده بصراحه. عرضيه رايقه قوي من الشيب الفيستون مايلي اللي بيجيب الجول الاول لبيراميدز. بيراميدز فضلت مسيطره وضيعت كور كتير فشخ برضه. غلط غريب من تشيكا، وليد الكارتي بيجيب الجول الثاني لبيراميدز لكن الحكم لغاه. ليه مش عارف بصراحه. هتقول لي فيستون مايلي مشارك في اللعبه، هقول لك لا، هو واقف مكانه ومدافع فاركو هو اللي شده. وبيراميدز رجعت تضيع تاني. عرضيه من مهند لاشين ورأسيه من مصطفى فتحي سهل. انا والمعلق ويوريشيتش والشناوي واحمد خطاب مش مصدقين اللي حصل، يعني ما اعتقدش ان الكره دي كان حد متوقع انها تيجي جول. والماتش بيخلص بفوز بيراميدز على فاركو بثنائيه نظيفه. نروح لماتش الاهلي والاتحاد. الماتش بيبدا ضغط قوي من الاهلي. بن شرقي عدى حلو قوي ويديها لتريزيجيه اللي بيحطها في الجول لكن بتيجي في العارضه، وتريزيجيه كان حاططها ارتو حلو بصراحه. عرضيه حلوه من زيزو لبن شرقي اللي بيجيب الجول الاول للاهلي. رأسية حلوة قوي من شبانة لكن الشناوي بيتألق. في الدقيقة 36 مش عارف فيفور أكيم كان بيعمل ايه بجد. وفي الدقيقة 40 برضو معرفش كان بيعمل ايه، تقريبا كان شرب هيدرو بقى الله أعلم. في الدقيقة 60 بنالتي للأهلي وزيزو بيخش يشوطها حلوة قوي بصراحة ويجيب الجول التاني للأهلي. في الدقيقة 68 دفاع الأهلي اتضرب بثرو واحد من فيفور أكيم، وعرضيه من ابو بكر اليادي وفادي فريد يسبق ياسر ابراهيم ويجيب الجول الاول للاتحاد. في الدقيقه 74 كريم الديب ضيع كره التعادل بشكل غريب قوي. في الدقيقه 78 طرد الكوكا اللي انا لحد دلوقتي مش عارف ليه المدربين مقتنعين بيه وبيلعبوه. وبعدها كريم الديب اتطرد عشان اعترض على الحكم، مش عارف ايه اللي استدعى الطرد، يعني مش فاهمه بصراحه. والماتش بيخلص بفوز الاهلي 2-1 على الاتحاد. الاهلي محتاج 2 سنتر باكس وباك يمين و2 باك شمال. الاهلي بيضيع فرص كتير قوي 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 وده شيء وحش، وده هيخسر الاهلي نقط في المستقبل، وكان ممكن يخسر الاهلي الماتش النهارده. الاهلي محتاج صانع العاب يوصل الكره للمهاجم لان مفيش كره بتوصل للمهاجم. الاهلي اي هجمه عليه بنسبه 80% بتبقى خطيره، يعني فاهم، وخصوصا الهجمات المرتده. مدرب الاهلي ما اقدرش احكم عليه من دلوقتي بصراحه، بس في علامات استفهام كبيره خصوصا في التشكيله والتغييرات. ماتش المصري وسموحه مش هتكلم عليه بصراحه، ده ماتش بعيدا عن كره القدم بجد ما فيهوش اي حاجه لها علاقه بالكوره. نروح لتشكيله الاسبوع. محمد بسام في حراسه المرمى، الشيبي باك يمين، احمد شوشه وعمرو الجزار 2 سنتر باكس، اسحاق يعقوب وباك شمال، وليد الكارتي وعمرو السيسي ومحمود عبد العاطي في نص الملعب، زيزو واحمد ياسر ريان وبن شرقي في الهجوم. هدف الاسبوع بقى سيبك تختاره، هل جول علي زازع في وادي دجله، ولا جول شوشه في كهرباء اسماعيليه، ولا جول زياد كمال في المقاولين، ولا جول شادي حسين في بتروجيت، ولا جول فيستون مايلي في فاركو؟ استنى رايك في الكومنتات، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير لو حابب، ولو عايزين نبقى اصحاب اعملي فولو على الانستجرام. وبس كده، يا رب دايما تكونوا بخير والسلام عليكم.